السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم. إذا إلى كل من هم فائزون بالقرعة العشوائية الأمريكية لسنة 2025 ولديهم قلق فيما يتعلق بالأمراض المحظورة أو الممنوعة من الدخول إلى الولايات المتحدة، نؤكد لكم بالجواب الواضح وبصريح العبارة: لا داعي لكي تقلقوا من هذا الشأن. متى ممكن لكم أن تقلقوا؟ عندما نجد فائز أو فائزة منكم يحمل مرضا ممنوعا ومحظورا من الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن الفحص الطبي الذي يأتي ما بعد التوصل برسالة الموعد والمقابلة وقبل المقابلة بالسفارة الأمريكية، بالطبع الفحص الطبي هو يدخل في صلب ما هو مهم يقوم به كل فائز وفائزة عند الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية. والفحص الطبي يبين للطبيب كل ما هو ظاهر في الفحص على العموم، ونؤكد على التحاليل والفحص الكلي للبدن. فإن تبين واتضح أنه هناك مشكل تبين في النتائج التي قام بها الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية للفائز، وبالطبع هذا المشكل سوف نصنفه في مرض محظور أو ممنوع من الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، بالطبع يحمله هذا الفائز أو الفائزة. ففي هذه الحالة تؤثر 100% على ظروف الحصول على الفيزا يوم المقابلة، وبالطبع هنا الفيزا هي غير مقبولة ومرفوضة للمعني بالأمر والذي لديه مقابلة محددة بالسفارة الأمريكية. إذن الملف الطبي فيه جميع الفحوصات المهمة التي تبين للطبيب كل ما هو مطلوب لدى السفارة الأمريكية، وبالطبع هناك موظف نسميه بضابط الهجرة بالسفارة الأمريكية عندما يتطلع على ملف الطبي الذي يعنى به الفائز أو الفائزة، سيتبين بالطبع لدى ضابط الهجرة بأنه هناك مرض ممنوع من الدخول إلى الولايات المتحدة في ملف المعني بالأمر، وهنا سوف يرفض التأشيرة أو الفيزا للمعني بالأمر. ونؤكد بأن الملف الطبي يطلب يوم المقابلة لكل من لديه أو مقدم على فيزا هجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، سواء مثلا فائز بالقرعة العشوائية الأمريكية أو من طرف الذين هم مقدمون على لم شمل عائلي. إذن الملف الطبي يعتبر مهما، فإن وجد الفائز المعني بالمقابلة سليما من مرض محظور أو ممنوع من الدخول إلى الولايات المتحدة فسوف يتحصل على الفيزا. أما في حالة أنه يحمل مرضا ممنوع من الدخول إلى أمريكا فهنا الفيزا تعتبر مرفوضة بدون نقاش. وسوف يطرح التساؤل المهم عن الأمراض التي تمنع الفائز من الحصول على فيزا القرعة الأمريكية. نؤكد هنا سبق أنني وضحت عبر القناة الأمراض جميعها وهي محسوبة ليست كثيرة، من ضمنها الأمراض المنقولة جنسيا وتعتبر معدية، من ضمنها مرض السيران وهو مرض معدي جنسيا، وبالنسبة لهذا المرض ينقل عبر العلاقة الجنسية. ننتقل إلى المرض الثاني وهو مرض الزهري، كذلك هو مرض معدي جنسيا ينقل عبر العلاقة الجنسية. وهناك مرض الجذام، كذلك هذا المرض هو معدي وهو محظور وممنوع من الدخول إلى الولايات المتحدة. وهناك أمراض أخرى من ضمنها مرض السل، معدي ينتقل عن طريق الهواء من إنسان لآخر وهو داخل في الأمراض التنفسية. ننتقل إلى المرض الآخر وهو الطاعون، وهناك مرض الكوليرا
والحمى الصفراء والجدري. إذا بالنسبة لهذه الأمراض هي الأمراض المحسوبة والمجدولة لدى وزارة الخارجية الأمريكية. في حالة أنه وجدنا فائز يحمل مرضا من ضمن الأمراض المذكورة المحظورة، فهنا لا يحق لهذا الفائز أن يتحصل على الفيزا أو يدخل إلى الولايات المتحدة الأمريكية، بالطبع لأن هذه الأمراض هي محظورة وممنوعة، ولا يمكن لحاملها أن يدخل بها إلى الولايات المتحدة، ولو أن هذا الفائز فقط يحمل مرضا واحدا من ضمن هذه الأمراض. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وهناك تساؤل قد يطرح من طرف بعض الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية: هل مرض الأيدز أو السيدا هو مرض محظور أو ممنوع من الدخول إلى الولايات المتحدة؟ هنا نؤكد بالنسبة لهذا المرض كان مدرج من ضمن الأمراض التي تصنف بالمنع والحظر من الدخول إلى الولايات المتحدة، وحاملها سابقا كان غير مسموح له بالدخول إلى الولايات المتحدة وبالطبع الحصول على الفيزا. وهذا الداء والمسمى بالأيدز أو ما يسمى بالسيدا، وهو مرض كذلك معدي ينتقل جنسيا وينتقل عن طريق الدم. المهم على العموم بالنسبة لهذا المرض وهو نقص المناعة المكتسبة، بالنسبة لهذا المرض أي مرض السيدا أصبح غير محظور، ولو أننا نجد الفائز أو الفائزة يحملون هذا المرض فهم مسموح لهم بالحصول على الفيزا والدخول إلى الولايات المتحدة. ونؤكد منذ سنة 2008 والقانون أصبح يعني مسموح لكل من يحمل هذا المرض أن يتحصل على الفيزا بدون مشكل، ولا زال القانون يعني يشتغل عليه من طرف وزارة الخارجية الأمريكية في ما يتعلق بالهجرة على العموم إلى الولايات المتحدة، سواء وجدنا بأن شخص فائز بالقرعة أو أنه مقدم على فيزا لم شمل عائلي إلى غير ذلك، فهنا مسموح لكل من يحمل مثلا مرض الأيدز أو السيدا أن يدخل أو يتحصل على الفيزا بدون مشكل. ونؤكد لا داعي للقلق بالنسبة للذين هم يحملون هذا المرض، أنتم مسموح لكم بالدخول به رغم أنه مثلا اتضح في التحاليل أنكم تحملونه. للخلاصة، بعدما وضحنا الأمراض المجدولة لدى وزارة الخارجية الأمريكية والتي لا تخول لحاملها الحصول على الفيزا والدخول إلى أمريكا، فنؤكد بأنه هذه الأمراض التي ذكرنا والمؤكدة والمحسوبة هي فقط التي تمنع حاملها من الحصول على الفيزا والدخول إلى الولايات المتحدة. أما الأمراض الأخرى التي ممكن أن نجد الفائزون يحملونها واتضحت في التحاليل والفحص البدني فلا تمنع من الحصول على الفيزا، وهذا للتأكيد. ولكي تضعوا القلق والحيرة جانبا ولكي تطمئنوا، وبالطبع جميع الأمراض الأخرى التي خارج إطار الأمراض المحظورة والممنوعة من الدخول إلى الولايات المتحدة فهي تسمح لكم بالحصول على الفيزا وتدخلون بسلام إلى الولايات المتحدة. سوف نذكر لكم مثلا أمثلة عن الأمراض التي لا تمنع من الدخول إلى أمريكا، واللائحة هي طويلة. نذكر منها مرض السكري، أمراض الكلى، أمراض الجهاز الهضمي، وأمراض مثلا العيون، أمراض الأسنان، أمراض المفاصل والعظام، وأمراض مثلا الحساسية. واللائحة طويلة لأن هناك أمراض متعددة خارج إطار الأمراض الممنوعة المحسوبة التي ذكرناها لكم. إذن هنا لا داعي للقلق. إذن هنا بعدما وضحنا لكم جميع الأمراض الممنوعة من الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية والأمراض التي لا تمنعكم من الدخول إلى الولايات المتحدة، فإن شاء الله لازم عليكم أن تطمئنوا وترتاحوا، وبالله التوفيق للجميع. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة.
بالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق عبر القناة، وسوف تجد الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.